السلام عليكم. في الفيديو اللي قبل من هذا كنت درت دراسة الانقسام الغير مباشر عند الخلية الحيوانية، وباش ان شاء الله نكملوا هذا الدرس ديال الانقسام الخلوي او الانقسام الغير مباشر. ارتئيت على انني ندير لكم دراسة ديال عاوتاني الانقسام عند الخلية النباتية باش تلاحظوا الفرق، يعني نقط التشابه ونقط الاختلاف بين الخلية الحيوانية والخلية النباتية. دونك في السبوره دابا شنو عندنا نفس الحوايج اللي درنا قبيله. عندنا غادي نديروا دراسه ديال المراحل المختلفه ديال دوره الحياه ديال الخليه النباتيه. في الطرف الثاني عندنا غادي نشوفوا تطور كميه الصبغين داخل الخليه النباتيه، يعني اون فونكسيون دو طون، يعني مع الوقت ومع المراحل اللي غادي يكونوا ديال الدوره. وحاجه ثالثه غادي نشوفوا الشكل ديال لاكروماتين في وسط الخليه النباتيه. دونك كمرحله اولى غادي ندرسوا دوره الحياه. دوره الحياه هي مكونه من جوج المراحل الاساسيه. اول حاجه اللي هي الانترفاز من جهه، وعندنا لا ميتوز مشكله من 4 ديال المراحل. كاينه لا بروفاز، ميتافاز، انافاز اي تيلوفاز. شنو كنلاحظوا مومون د الانترفاز؟ هي عندنا الخليه النباتيه كتكون دائما محاطه بواحد السكيليت سيلولوزيك، لانه هو الهيكل ديال الخليه النباتيه. ضروري هذه المساله خصكم تميزوها، الميزه الاساسيه بين الخليه النباتيه والحيوانيه. الحيوانيه ما تيكونش عندها هذا السكيليت، تتكون غير لا ممبران سيتوبلازميك. دونك هنا تتكون الخليه النباتيه عندها واحد سكيليت، هاد لا ممبران سيلولوزيك بعدا اول حاجه. ثاني حاجه كنلاحظوا على ان ما عندناش داك لو سنتروزوم اللي هضرنا عليه قبيله بارابور الخليه الحيوانيه، واللي لعب دور مهم في الانقسام. دونك الخليه النباتيه ما كاينش داك لو سنتروزوم، كيكون عندنا غير دونك لا ممبران نوكليير، الغشاء النووي، والداخل كاينه لا كروماتين فيلامونتوس. هذيك لا كروماتين حنا كيف ما هضرنا عليها قبيله. دونك اون بارل دو لا كونتيتي كو في المرحله الاولى، لا كونتيتي دو كو في لا فاز اس اي لا كونتيتي دو كو في لا فاز جي 2. وكتكون ديك لا كروماتين دائما شكل خييط صبغين، وانتم كتشوفوا كيف ما قبيله درت لكم ثاني 3 ديال الخييطات ديال الصبغين، واحد بالاسود كيحمل السونترومير ديالو، واحد بالاخضر وواحد بالازرق، كل واحد فيه السونترومير ديالو. ملي كندخلوا ديجا في الانترفاز كاينه واحد ليفولوسيون ديال الكميه ديال لا كروماتين، كندوزو من كو ل 2 كو، يعني شيء متطابق بين الخليه النباتيه وبين الخليه الحيوانيه. دونك الانترفاز مكونه من جي 1، فاز جي 1 تكون فيها لا كونتيتي كو اللي تقريبا 12 ساعه، كتاليها واحد لا فاز كنسميوها اس اللي كدوز بين 6 حتى 8 سوايع، والخلال ديالها كندوزو من كميه كو الكميه ديال 2 كو ديال الصبغين اللي هي الكروماتين. هاد ليفولوسيون يعني الباساج من كو ل 2 كو هو مهم جدا، لان من بعد ملي الخليه غادي تدوز في الانقسام خصها تشد هاد 2 كو تقسمها على جوج، وغتعطي لكل بنت من البنتين ديالها اون كونتيتي كو، يعني شيء متطابق كيف ما الخليه النباتيه كيف ما الخليه الحيوانيه. فوالا. بالنسبه للبروفاز، في لا بروفاز كنشوفوا على انه اول مره كيبان لنا داك الخييطات ديال الكروماتين، ان كل واحد فيهم دوبله لا كونتيتي ديال الكروماتين اللي كاينه فيه. دونك هذا اللي كنشوفوه هنايا خييط بالاسود، هنا كان واحد خييط واحد، هنا عندنا جوج الخييطات بالاسود ملتصقين بالسونترومير ديالهم، جوج الخييطات ديال الاخضر ملتصقين بالسونترومير ديالهم، وكذلك نفس الشيء بالنسبه للازرق. يعني هذا الشيء هو نتيجه الدوبليكاسيون من كو ل 2 كو في لا فاز اس. هذا هو المهم. وكتبدا ديك لا ممبران نوكليير، يعني غشاء النواه كيبدا كيموت، يضمحل بصفه عامه. لا كونتيتي ديال الكروماتين في الخليه الام دابا كنهضروا على دونك في لا بروفاز سي لا كونتيتي 2 كو،
والشكل ديالها هنا سي لي كوندونسي. يلاه بادي في داك لا كوندونساسيون ديالو، بادي باش كيبدا يتلولب وكيتكرز. هادشي راه حنا عارفينه. دونك كيف ما شفتوا في الفيديو ديال لا سيلول انيمال، نفس الشيء كاين في الفيجيتال. او ميتافاز دونك كتكون لينا ما كنسميوهم لي كالوت بولير. ما عندناش حنا هنايا، ما كانش عندنا داك لو سنتروزوم اللي غيتفرق على جوج كيعطينا دوزاستير اللي كاين في الخليه الحيوانيه، واللي هادوك لي دوزاستير واحد كيهاجر للقطب الشمالي والاخر تيهاجر للقطب الجنوبي، وكيتكون بيناتهم لو فيزو اكروماتيك. في حاله الخليه النباتيه ما تيكونش عندنا بمره هذاك لو سنتروزوم. داكوغ، هذاك لو سنتروزوم ما تيكونش، تتكون لنا ما كنسميوهم لي كالوت بولير، واحد دو كالوت بولير تتكون بيناتهم لو فيزو اكروماتيك من جهه، ومن جهه اخرى كيجيو دوك لي كروموزوم اول مره غادي نهضروا عليهم كياخذوا المكان ديالهم في لا بلاك ايكواتوريال، دونك على مستوى الصفيحه الاستوائيه. ياك هنا كنهضروا على لي كروموزوم، شاك كروموزوم مصايب من دو كروماتيد، وبجوج بهم كيبقاو مرتبطين ببعضياتهم او نيفو دو سونترومير باغ ان سونترومير. لا كونتيتي ديال لا كروماتين في خليه الام توجور دو فوالا، و لا كروماتين كتجي في لا كوندونساسيون ماكسيمال ديالها، يعني هذه هي اخر مرحله اولا اهم مرحله اللي كنشوفوا فيها الكروماتين ترو كوندونسي. كروموزوم تيكون واضح مزيان تحت الميكروسكوب، ويكون واضح وكيبين لينا السنترومير ديالو، كيكون نشوفوا دو كروماتيد ديالو واضحين مزيان. ملي كندوزو لانافاز شنو كيوقع؟ كتكون عندنا لا ميغراسيون بولير. هاد شاك كروماتيد، كل كروماتيد كتهاجر. الا خدينا مثلا هذا اللي عنده اللون الاسود، كروماتين ديالو كروماتيد وحده غادي تمشي في القطب الشمالي والثانيه في القطب الجنوبي، ها هما. وكذلك بالنسبه لجميع الكروموزومات، يعني بجميع الصبغيات. لا كونتيتي في الخليه الام توجور كنهضروا على لا كونتيتي دوك. هنا كيبدا البدايه ديك الكروموزومات بعد ما كانوا ترو كوندونسي، هنا كيبدا داك لا كوندونساسيون كتمغدا وتتقل، يعني غنبداو ندوزو من ديك المرحله اللي كيكونوا ملولبين فيها 100% يبدا ينقص داك اللولبه، يبدا يتحلوا الشعيرات ديال، يعني غنبداو ندوزو من الكروموزوم اللي ملولب مزيان، غنبقاو غاديين تدريجيا بشويه بشويه تنحصلوا على خييط الصبغين في مرحله متقدمه. هنا باقيين عندنا الخليه الام فيها لا كونتيتي دوك. في التيلوفاز، وهذه مرحله مهمه جدا، كتبات بان عندنا ما يسمى ب لا ممبران سيلولوزيك. هنا كتبدا تتكون الظهور ديالها والظهور ديال غشاء النواه، ولا كروماتين راها صافي، يعني راه صافي ما بقاتش ملولبه، يعني عاد تخويط. والكونتيتي ديال لا كروماتين داخل الخليه الام توجور دو كو، انا باقا ما انفصلتش 100%، الا اعتبرنا هذه كلها خليه ام راها عندنا لا كونتيتي دو كو. يعني في مرحله متقدمه شويه صافي ملي كينتهي التكون ديال هاد لا ممبران سيلولوزيك صافي، وكتكمل لينا التكون ديال لا ممبران نوكليير. ديك الساعه تنهضروا على جوج الخلايا بنت، كل وحده فيهم فيها لا كونتيتي كو دو لا كروماتين. دونك انطلقنا من 3 ديال الخييطات ديال الكروماتين عند الام، خليه الام، حصلنا في النهايه على 3 ديال الخييطات ديال الصبغين عند الخليه البنت الاولى، و3 ديال الخييطات عند البنت الثانيه، الخليه البنت الثانيه. يعني هنا تكون عندنا الخليه الام طورات في مرحله اولى لا كونتيتي ديال الصبغين او لا كروماتين من كو لدو كو كمرحله اولى، ومن بعد اللي هي دارتها لنا في لافاز اس، ومن بعد قسمتها على بنياتها بجوج دو فاسون كل وحده فيهم غادي تكون عندها لا كونتيتي كو، وكل وحده فيهم غادا تعيش دوره الحياه اللي هي كتنطلق، دوره الحياه الخاصه بها اللي هي نفس الشيء. دونك نفس دوره الحياه، يعني الا مشينا في الاول عند الخليه الام عطاتنا زوج، وهاد الزوج بدورهم كل وحده فيهم غادي تعيش دوره الحياه ديالها، كل وحده غادي تعطينا جوج الخلايا اللي كيشبهوا لها ايفيدامون.
وهي غادا افيك لو طون. دونك الا لاحظتوا اهم حاجه يعني الاختلاف ان ما كاينش اختلاف نهائيا. الاختلاف الوحيد هي في شنو متواجد عندنا في الشكل ديال الخليه والمكونات ديالها. شكل الخليه ها هو عندها ممبران سيلولوزيك اللي هي كتمثل السكليت وكيبان عندنا في التيلوفاز. والحاجه الثانيه ما عندهاش داك لو سونتروزوم اللي كينفصل على جوج المرات وكيعطينا ما يسمى بالنجيمات او لي زاستير. بالنسبه للخليه النباتيه ما تيكونش عندنا، ولكن تظهر ما يسمى بلي كالوت بولير. وسمحوا لي انا ما عرفتش بالعربيه. دونك لي كالوت بولير هادو هما لي دو بوين دو ديفيرونس بين الخليه النباتيه والخليه الحيوانيه في دوره الحياه.